دوغول وفيها اورلي، جوج مطارات في باريس. كدير جوج escale ات في باريس، جوج، كتنتقل من اورلي لشارل دوغول، وفيه لندن وفيه لشبونة. بغيتي تتفادى تركيا ولا البلقان ولا اليونان الى اخره، وبغيتي تتفادى قوارب الموت، فمرحبا بك تبع معنا هذا الفيديو حتى الاخر. وإلا ما استفدتيش اخويا ولا اختي من هذا الفيديو، ارجع حيد abonné ديالك. المهم ندخلو في الموضوع. اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ فيديو جديد، نهار جديد، مرحبا بكم في هذا الفيديو، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم غادي نهضر على الفيديو ديال هذا الفيديو مخصص في les escales. الناس اللي كتسولني على انستغرام وفيسبوك، اليوم غادي نوضح لكم les escales. بزاف كنشوف شي فيديوهات في يوتيوب ولا فيسبوك، كاين شي ناس الله يهديهم كيبغوا غير المشاهدات فقط. واحد قال لهم خاصك تشري جوج ticket ات الا بغيتي دير الدروه. قال لي واحد تاخد على حساب تركيا ولا شي دولة ما فيهاش فيزا، والبي الثاني ديرو على المانيا ولا شي دولة اخرى. واخويا الله يهديك، هاد النصائح اللي كتعطينا ماشي هما هادوك، كتبقاو تبيعوا الناس العجل. المهم بلا ما نكثروا عليكم في الهضره، غادي ندخل direct في الموضوع. اليوم غادي ندخلوا لواحد l'application غادي تشوف غرضك في les escales. فمرحبا بك في هذا الفيديو، ما تنساش تدعمنا ب like وبشي commentaire باش هذا الفيديو يوصل اغلب ديال الناس. المهم بلا ما نطول عليكم في الهضره، الا كان غرضك في escale، دابا غادي ندخلوا لواحد l'application غادي تشوف بزاف ديال الرحلات من المغرب لمدغشقر. انت الا غرضك في l'escale راه ما غاديش توصل لمدغشقر. المهم راك تما فاش توصل فيها شارل دوغول وفيها اورلي، جوج مطارات في باريس. كدير جوج escale ات في باريس، جوج، كتنتقل من اورلي لشارل دوغول، وفيه لندن وفيه لشبونة. المهم بقى معنا في هذا الفيديو حتى الاخر باش تفهم اشنو كاين، باش ما يبقاش يضحك عليكم شي واحد في l'escale، اشنو غدير اشنو غندير. فالا كنتي اول مرة كتفرج في هذا الفيديو، ما تنساش تدعمنا ب like وشي commentaire. كنتي مازال ما مشترك في القناه، اشترك باش ديما يوصلك الجديد. هيا بينا ندخلوا l'application. الناس اللي كيسولوا على l'escale، الناس اللي غادي تتفادى تركيا ولا قريب الموت، شوفوا معايا شحال من escale كاين لمدغشقر، مدغشقر. انت كتشوف كاينه هادي فيها جوج escale ات، غندخلو نشوفوها. هيا كاينه من الدار البيضاء اوري باريس اورلي، من بعد كدير عاوتاني escale، من عندك جوج escale ات في فرنسا، اورلي باريس وكاينه باريس شارل دوغول. عاد كتمشي لاثيوبيا اديس ابابا، من بعد كتوصل العاصمة ديال مدغشقر. الناس اللي كتسول على الضرابي، ها واحد l'escale نهار الخميس 23 نوفمبر. حنا غادي نشوفو الاخر، كاين تا لشبونة كاينين بزاف. حنا ندخلو هاد ديال البرتغال، الطيران البرتغالية. ها هي لشبونة، عندك من الدار البيضاء كازابلانكا، وعندك l'escale في لشبونة. لشبونة عاد كتهبط للندن هيترو، من لندن هيترو كتهبط لعمان، من العمان عاد كتهبط للعاصمة ديال مدغشقر. احنا غادي نرجعو للاخر. الناس اللي كتسول على l'escale كيبقاو يبيعوا لكم العجل في social ديال ميديا. انت تتفرج، واحد اخر عاوتاني كاين من الدار البيضاء مع الخطوط الملكية، كاين الدار البيضاء شارل ديغول، من شارل ديغول كدير اثيوبيا اديس ابابا، من بعد اديس ابابا كتجي العاصمة ديال مدغشقر. انت الا غرضك في l'escale بلا ما توصل هنا. راك عارف تما شنو كاين. حنا غادي نهبطو نشوفو عاوتاني هاد الخطوط الملكية. هادي ما عرفت فين جات، وزارة الخارجية وقيلة ما نعرف فين. هادي ما فيهاش l'escale في باريس ولا في دولة أوروبية، هادي وقيلة الله أعلم السعودية. غادي نهبطو عاوتاني، هذا تغيير المطار في باريس. هذا عاوتاني جوج escale ات في باريس فرنسا، من الدار البيضاء أورلي باريس، من بعد أورلي باريس كديبلاصا لباريس شارل دوغول. عاد إثيوبيا أديس أبابا، من أديس أبابا عاد كتوصل العاصمة ديال مدغشقر. حنا نشوفو الآخر. والناس اللي كتسول على l'escale عطا الله ما يدار، غير دخل وقلب. هادي السعودية نشوفو نطلعو عليها. هادي جدة، من بعد إثيوبيا عاد مدغشقر، ما فيهاش l'escale في فرنسا. هادي لندن، ها هي كاع لندن، الناس اللي بغات لندن. ها هي من الدار البيضاء لندن جاتويك، عندك 5 سوايع ديال l'escale. من بعد لندن لأديس أبابا في إثيوبيا، من بعد إثيوبيا لأنتاناناريفو، عندك 3 ديال l'escale. شوفوا هاد مصر للطيران عندها جوج escale ات. عندها من الدار البيضاء القاهرة، القاهرة أديس أبابا في إثيوبيا، إثيوبيا عاد مدغشقر العاصمة. نشوفو عاوتاني هادشي غير نهار الخميس. ها هي عاوتاني escale في الدار البيضاء أورلي باريس، وكديبلاص عاوتاني ل deuxième aéroport في باريس شارل دوغول. من بعد أديس أبابا في إثيوبيا، من بعد مدغشقر في العاصمة. نشوفو عاوتاني هذا. هادي لاوس ما عرفت فين جات، إثيوبيا هاد العاصمة ديال مدغشقر. شوفوا هاد الخطوط الكينية عندها جوج escales. هاد المطار ما عرف فين جا، سي كرا. هادي عمان 3 ديال l'escale. من بعد عمان كتوصل أنتاناناريفو، ما فيهاش l'escale في دولة أوروبية. المهم هنا غادي يسالي الفيديو ديال اليوم، حيت بزاف ديال الناس كيسولوني، كيصيفطوا لي ميساجات في انستغرام. هذا هما les escales اللي كاينين نهار الخميس، بنادم يدخل ويقلب عطا الله. المهم الا عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا ب like وشي commentaire باش يوصل بزاف ديال الناس. كنتي اول مره كتفرج في هذه القناه مرحبا بك، ما تنساش دير abonner باش ديما يوصلك الجديد. والسلام عليكم.